اخويا واختي، لحظة، شوفوني بعد ثواني. اخويا واختي، اسرة راديو مياه الراحة ترحب بكم وتطلب من عندكم انكم تشاركوا بتسجيل صوتي للسؤال اللي بعثناه لكم وحطيناه على الموقع، اللي هو شنو رأيك بالحرية وإيش تعريفك للحرية؟ أنا متأكد أنت عندك جواب، وجوابك ثق راح يخلي الحلقة تكون غنية بالمعلومات حتى نرسلها لكل العالم ويسمعوها. جواب عندك، لا تبخل علينا بجوابك، أنا متأكد أنك تقدر. ابعث لنا رسالة صوتية على العناوين اللي راح تظهر تحت، وإحنا بانتظارك. مع تحيات أسرة مياه الراحة، وربي يبارك الجميع، آمين.